السلام عليكم بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس بخير بصحة جيدة رب العالمين. عندي شحال ما حطيتلكمش فيديو. اليوم قلت نصور معكم شوية هكا. خرجت خرجت تاعي الاولى للبحر اليوم. Pourtant والله غير وين نسكن غير عند البحر، والله ما حطيت فيه رجلي. اليوم وليدي ماما ماشي تروحي معنا، تروحي معنا ولا نجينا؟ بصح ماشي بحر تاع الحومه، بدلنا، هذا بحر في عين طايه من جهة القادوس، قبل القادوس. شوفوا الغاشي، انا ما نحبش الغاشي. ما قبل شوف كيفاش كانت سخانه، الله ما نقدرتش نخرج. ديت congé تاعي، ديت congé تاعي، والله العظيم يا البنات ما خرجت من الدار حتى اليوم، حتى المسخانه ما نحملش، ما نقدرش. وزيد في البحر كنت تلقاو الغاشي بزاف والسخانه، لطيف. اليوم الحالة وشباب، ما كانش ديك السخانه اللي كانت من قبل، الحمد لله. قلت والله راهي نخرج خرجه. هذيك هي يا البنات. وانتم قولوا لنا خرجتوا رحتوا للبحر، كشفتوا تحويسات، ديتو congé ولا لا؟ انا congé مازال سمعنا بقى على خير، قلت خليني profiter شوية ونروح. لا لا. Voilà البنات، انا ولا غير قلت لكم سمانه حيخلص ال congé تاعي، قلت انا ن profiter même si كي يخلص ال congé. العشية نهار طويل كما على بالكم، كي تكوني تسكني من جهة وين كاين البحر شغل مش كيما تكوني تسكني بعيدة عليه، لازم le programme كيفاش تخرجي وكاع. هذه خرجنا العشية كامل، دوكا بالك هاي 6 واقيلا. انا ما نحبش في النهار بزاف السخانه toute la journée، ولا نحب العشية كامل واحد يخرج. ما شاء الله الغاشي في كل place، غاشي غاشي عظيم. نقلبوا على بلاصة تكون فارغة شوية باش نقعد à l'aise. حنا البحر اللي في الحومه جاي بزاف les rochers، شغل الحجر في الارض، مش كيما هذا الرميله تكوني à l'aise وواسع. انا نحب البحر مع الاخر، كي قبل ما يبدا الصيف كنت نجي نقعد فيه روعه، نحط كرسي en face نشرب لاتاي. ونحبو في الخرجه تاني كي تكون سخانه بزاف ما نخدموش. Mais الحال اليوم راهو ما شاء الله. لا المغرب نشوفوا الحال شحال شباب، سبحان الله الماء يهدئ الاعصاب. الدراري صغار سبحان الله ما يوم يشبعوش الماء، من اللي داو congé fin mai هو يعوم لحد الساعة، سبحان الله والله ما كره ما مل. واش راكم دايرين فيها البنات؟ كش ما خرجتوا ولا؟ انا ولا كنت معوله، كنت حابة نخرج كش بلاصة زعما ن camper فيها، بصح سخانه ما نقدرش. بعد قلت نخلص في بلاصة باش في النهار كاع ما نخرج غير في الليل، خفاش صافي. قلت معليش، يعني اصلا ساكنة عند البحر، الناس تبدل باش تروح للبحر، تبدل بلاصات تريح شوية. بلاش معايا لاتاي تاعي، درت له شوية زنجبيل والقرفه، هذيك ال vraie قرفه ما حبيتش نشري منها، sinon اللاتاي تاع هنا دوك اللي يبيعوه هنا تاع الصحراء بنين، صح فيه السكر. انا زعما بديت نظام غذائي صحي، حبيت نقص شوية هذاك السكاكر عجاجن، نعاود نرجع للنظام. لازم هذا الصيف خلطت بزاف. الله البحر في الاول ماشي غارق، غير تمشي شوية فيه غارق، لازم واحد ينتبه بزاف لولادو. Mais ما شاء الله شوف شحال واسع، هذا هو المليح فيه. شوف يروح مور باباه، ربي يحفظهم ان شاء الله، يحفظ لكم وليداتكم. الامواج، الله الله. راهي نسمة باردة ما شاء الله، الله يبارك، الجو جميل. المشية مليحة في الرميلة، صحيا مليحة. ما شوف وليدي وركب في هذاك ال hors-bord، كون ما ركبش فيه انا ما حبيتش نركب، ويحلل فيا يا ماما ركبي معايا، ما نركبش. في الوراكب ما يخافش، في القدام ولا يقول نخاف. سبحان الله على الجيل تاع دوكا، الجيل تاع دوكا واش نحكي لكم. شوف كيف بلونجي ثم ويجي. راح يجيبهم هنا زي الكاميرا هكذا. الله يا حسام. ولا حسام شوف لي اعطيها بلونجات شوف. والله تفرحك تشوفي ولادك فرحانين، تفرحي، ربي يفرحكم كاع بوليداتكم. والغروب قريب ما شاء الله، منظر بزاف شباب، الماء بارد تاع البحر راهو. هنا وصلنا نهاية الفيديو. رانا مور المغرب، وليدي صغير القمع من يلعب بالون، هوايته ال foot، صاب البالون عجبو الحال، راهم يلعبوا. لا غنجوزها لك يا حسام. ان شاء الله يكون عجبكم فيديو. خرجتوا لي مادام خرجت شي، خرجت معايا كما يقولوا. هذه هي، ابقوا على خير خياتي، نتلاقاو ان شاء الله فيديو قادم حول الله. هنا كي وليت للدار درت لهم طوابع الصباح باش كينوضوا يشربوا صباح قهوتهم ولا يشربوا لاتاي ولا يشربوها بحلوة الطابع، كيما انا الزوج تاعي يحبها بزاف بزاف حلوة الطابع، c'est pour ça درت له واش يحب. وهكذا خياتي، ما تنسونيش الدعم تاعكم بالاشتراك في القناة ولايكات وتعليقات، وبقاو على خير.